السلام عليكم، معكم رضا حجاج من ايكيباج تقرا. اليوم غادي نكملوا الجبر بارتي ديال لي ماتريس. غنخدموا لي ديتيرمينون. اول حاجه نخدموا لي ديتيرمينون ديال ماتريس كاري دوردر 2. العلاقه كالتالي: ديتيرمينون ديال ا بي سي دي ايكالا ا فوا دي ناقص بي فوا سي، بحال الشكل ديال الكروا. ا فوا دي ناقص بي فوا سي. غناخذوا واحد ليكزومبل. اكزومبل يساوي ا مثلا كتساوي واحد جوج ناقص واحد ناقص واحد إيكالا واحد في ناقص واحد ناقص واحد، جوج في ناقص واحد ناقص جوج، والناقص هي زائد جوج. هادشي كامل كيساوي واحد. تاني حاجة غادي نخدمو ديتيرمينو ديال لي ماتريس كاري دوردر 3. ليكزومبل باش غادي نفهمو مزيان العلاقة. عندنا أ واحد جوج تلاتة ناقص واحد صفر تلاتة ناقص جوج ربعة تلاتة. كيفاش كنخدمو هادشي؟ كنجيو كنقسمو هادي، كنديروها زائد ناقص زائد، وكناخدوها الكولون الاول. يا اما كنخدمو بحال هكا زائد ناقص زائد ناقص زائد زائد، المهم زائد ناقص زائد، يا اما على شكل دي كولون يا اما شكل ديال لين. يمكننا نديرو هنا زائد ناقص زائد ونبقاو غاديين ونخدمو عاوتاني بلا لين الاولى، ولكن حنا نفضلو نخدمو بلي كولون. اول حاجه اش كنديرو ديتيرمينون ديال ا كيساوي، غناخدو الاولى واحد قدامها زائد، غنضربو على اللين ديالها. شنو بقى لنا؟ صفر ربعة تلاتة واحد، صفر ربعة تلاتة واحد. الثانية قدامها ناقص جوج، غنضربو على اللين ديال جوج. شنو بقى لنا ناقص واحد ناقص جوج تلاتة واحد، ناقص واحد ناقص جوج تلاتة واحد. بقات لنا تلاتة غنضربو عليها، يبقى لنا ناقص واحد ناقص جوج صفر ربعة. هادشي شحال تيساوي؟ عندنا صفر في واحد ناقص تلاتة تساوي لنا هادي ربعة في تلاتة، والناقص هي ناقص 12. وعندنا هنا هادي كتساوي جوج في واحد ناقص تلاتة ستة ناقص واحد ناقص خمسة هي ناقص 10. ناقص 10 عفوا، ناقص 10 زائد ناقص 12 كتساوي لنا هادشي كامل ناقص 34. ولا كان لنا الخارج كيخالف زيرو كنقولو هاد الماتريس انفيرس. ماتريس تخالف صفر، ماتريس انفيرسيبل. نفس ليكزومبل الاول غادي نحلوه بطريقه اخرى، طريقه سهله، ولكن الطريقه الاولى هي اللي كتكون معتمده وهي اللي كنستعملو في فروض وفي لي زيكزام ولا في الكونترول، هي اللي كنستعملوها. الطريقه الثانيه هي كالتالي: عندنا واحد جوج تلاتة، نفس ليكزومبل الاول. اش كنديرو؟ كنجدو هاد الكولون كنعاودو هنا، كنديرو واحد جوج تلاتة، كنعاودو الكولون الثاني ناقص واحد صفر تلاتة. كنديرو الخطوة الثلاثية بحال هكا، كنضربو هادي في هكا هكا، هادي في هكا هكا، هادي في هكا هكا، ياك؟ وكنعاودو نضربو هادو وكنضربو هادو وكنضربو هادو، وكنجيو كنحسبو. واحد في صفر في واحد كنحسبو، كنضربو هادو كنضربو هادي وكنزيدو عليها هادي الضرب ديالها، وكنزيدو بحال هكا واحد في صفر صفر هي واحد في صفر صفر، ناقص واحد في ربعة هي ناقص ربعة في تلاتة ناقص 12، ناقص جوج في جوج هي ناقص ربعة، ناقص ربعة في تلاتة هي ناقص 12. وكنجيو هنا وكنديرو الناقص وكنحلو القوس. عندنا عاوتاني هادي زيرو، هادي كاملة زيرو، عندنا حيت كاين زيرو هنا. واحد في ربعة ربعة في تلاتة 12 صفر زائد 12 عندنا ناقص واحد في جوج هي ناقص جوج هي ناقص جوج، اش كتساوي؟ عندك ناقص 12 ناقص هنا ناقص 24 وعندك هنا هي 10 ناقص هي ناقص 10 هي ناقص 34.
نفس النتيجه ديال الاولى. الفقره الثانيه دي بروبريتي تري امبورطون بالنسبه للانفورماتيك، والناس ديال ليكونومي قليل فاش كيديروهم والاغلبيه ما كيديروهمش، ولكن ما فيها باس الا عرفناهم. عندنا بروبريتي الاولى كنقولوا ديتيرميني دي ماتريس بوسيدي دو كولون او دو لين دون تيكي اونيل. شنو هادشي؟ كيفاش هادشي؟ شنو زعما؟ قال لك اسيدي ولا كانوا جوج ديال لي كولون ولا ديال لي لين متطابقين في اون سول ماتريس، ديتيرمينو ديال الماتريس اونيل. باغ اكزومبل عندنا 1 3 2 0 1 3 1 3 2. ها عندنا هاد الكولون هو هاد الكولون، اذا هاد الديتيرمينو ديال هاد الماتريس صفر. هاد الاسئله كيتعطاو في كيس سي ام بالنسبه للانفورماتيك اغلبيه. بروبريتي الثانيه ديال لو شونج. كيفاش لو شونج؟ عندنا سيدي ليكزومبل كنديرو سيدي 1 2 3 0 5 ناقص 1 1 0 0. ها ديتيرمينو بحال هكا. كنشوفوا اننا ولا حولنا هذه لهنا غادي نسهلوا عندنا المأموريه، وغادي نمشيو لهاد الصفرات ما يبقى لنا صفر، غادي نحسبوا هذه. ولكن ملي كنحولوا كنديروا ضروري الناقص في الاول. هي 1 0 0 1 0 5 ناقص 1. هنا 0 سمحوا لي حيت هذه حولناها مع هذه 0 5 ونربطوا هذيك 1 2 3. ملي كنجيو نحسبوا ديتيرمينو ديالها ديال هاد ليكزومبل كيساوي لنا عندك هادي صفر، هادشي كامل صفر صفر. اذا غادي نمشيو عند هادي 1 هي ناقص 5 في 2 5 في 2 ناقص 1 في 3 5 في 3 15 2 ناقص 1 والناقص هي زائد 2 هي 17. البروبريتي الثالثه هي ديتيرمينو ديال ماتريس تريونغولير هو برودوي دياغونال. باغ اكزومبل عندنا بحال هكا، عندنا سيدي عندنا 0 0 نديرو تريانغل هو الاول، عندنا 5 ناقص 1 1 2 3 ناقص 1. ديتيرمينو ديال هاد الماتريس راه هو الجمع ديال هادشي، الضرب ديال هادشي هو 5 ناقص 1 هو 1 هي 5 هي ناقص 5. هذا هو ديتيرمينو ديال هاد الماتريس. البروبريتي الرابعه والاخيره هي بيفو دو غوس. كنعبروا على العلاقه التاليه ال اي تساوي كنخرجوها ب ال اي ناقص الفا ال جي. اكزومبل باش نفهموا هادشي شنو هو. هاد بيفو دو غوس بعدا اش كنديروها باش نخرجوا الاصفار، وكما قلنا بروبريتي الثانيه ملي كنخرجوا الاصفار كتجي عندنا ديتيرمينو سهله وكنخرجوها بزربه وكنديروا كاع ديتيرمينو ديال لوردر جوج. كيفاش غادي نجيو هنا نديرو ديتيرمينو ديال ا هي 1 6 ناقص 2 3 5 1 3 ناقص 2 5. بعد الشرط الرئيسي خاص هنا ضروري تكون واحد، ضروري تكون واحد. ما كانش واحد عملوا مثلا ضربوا، المهم ضروري خاص يكون واحد. راكم عارفين كيفاش ضربنا هنا واحد كما درنا قبل. واخا كيفاش كنديروا هادشي؟ كنجيو هنا كنديروا ديتيرمينو كما قلنا واحد ضروري. هادشي يساوي جوج كنبداو باللين تاني، حيت الاول غادي نخليوه حيت فيه واحد. جوج غتساوي جوج ناقص الفا. الفا شنو هي البديه ديال الكولون الثاني، هي البديه ديال اللين الثاني 6 ال جي هي دائما ال واحد كيساوي هادشي كيساوي و ال 3 كتساوي ال 3. اللاين الثانيه باش باديه بناقص جوج هي ناقص زائد جوج ال. ها هاد العلاقه واش نفعنا حيت الان باقي ما عرفناش. غادي نجيو غادي نديرو بحال هكا تمام. الخط الاول كنحطوه دائما هو 3 5
5. هادي كنحسبوها بهادشي. شنو عندنا إل2 هي 6. نعوضو هنا 6، هادي نعوضو هنا 6 ناقص 6 في 6. 6 ناقص 6 ناقص 6 في 1. الآن في الأولى اللي فوقها هي شحال؟ ها انت 6 ناقص 6 نيت 6 الألفا في 1. ها هي شحال؟ 6 ناقص 6 في 1 هي 0. تاني عندنا 5 ناقص 6 في 3. 6 في 3 شحال؟ هي 18. 18 ناقص 5 و 18 ناقص 5 هي ناقص 18 هي ناقص 13. عندنا ناقص جوج فوا 6 في 5. 6 في 5 هي شحال؟ هي 30 ناقص 30 ناقص جوج هي ناقص 32. وبحال هكا كنبقاو غاديين حتى تلقاو هادشي كامل. عندنا هنا في الثانية جوج هي ناقص جوج زائد ناقص جوج في 1 هي 0. عندنا ناقص جوج زائد جوج 0. عندنا 1 زائد جوج في 3. في 3 هي 6 1 هي 7. وعندنا سيدي بقات لنا الاخرى هي 3 زائد جوج فوا 5. جوج فوا 5 هي 10 هي 13. هادشي غنحسبوها حنا مشات لنا هادي. اذا شنو غادي نديرو هي 1 عامل ناقص 13 ناقص 32 7 13. وهادشي كيساوي لنا 55. هنا تكون الفقره ديال اليوم سالات. كنشكركم على حسن الانصات والمتابعه. تسناونا في فقرات جداد مع دروس جداد ان شاء الله، وما تنساوش ساندونا. الله يعاونكم.